هو البيع ده ان هو مش هقول لك ايه رايك بيع القلم ده والكلام بتاع انكل، ابيع نفسي. انا محتاج ابيع نفسي، اقول لك انا مين، اقول لك انا بعمل ايه، انا بعرف اعمل ده انا ما بعرفش اعمل ده، هو انا بعرف اتكلم ولا ما بعرفش اتكلم، هعرف ابريزنت وات اي هاف ولا ما بعرفش. اتس اول اباوت ده.